السلام عليكم. اليوم غادي نتحدثوا على الكحبة السهلة. شنو يمكن نديرو وشنو خصنا ناكلو. اولا الكحبة شنو هي؟ الكحبة واحد الاكسبيكتوراسيون، واحد تيخرج شي حاجه اللي عنده في الصدر، تيخرجها اما جافه، السعله كتكون ناشفه، ولا مصاحبه بتنخيمه الميكوس اللي خص واحد يدير شي حوايج باش يحاول يخرج ديك الميكوس، ما يخليش داخل. شنو خصنا نديرو؟ العسل مع الحامض ولا العسل مع الزعترة جيدين بيرفكت المسألة هذه. ثاني حاجة يوميديفي واحد ديك لاصال، يدير بخار الماء. علاش؟ بخار الماء كيرطب لنا المسالك الهوائية، وبالتالي الكحبة كتنقص الحدة ديالها شوية. ثالث حاجة الواحد فاش يجي ينعس يهز راسو شوية باش ديك الميكوس ديك المخاط ما يهبطليش على الحلق ديالو ويحيق النوم ديالو في الليل. شنو خصنا ناكلو؟ اول حاجه لي بواسون شود، مشروبات السخينه، بحال المشروبات السخينه اللي فيها الدجاج، مشروبات السخينه اللي فيها الخضار الى غير ذلك. علاش؟ كتهدئ لنا من ديك المسالك الهوائيه، وبالتالي لاطو ديك الكحبه كتهدن شويه. ثاني حاجه لي بلا ايبيسي، ديك الاكلات اللي فيها توابل، خاصه الكابسايسين اللي كتجري لنا ديك المخاط، تجريه وبالتالي كيخرج وكيمشي بحالو. اخر حاجه لاي كرو، تومه خضراء مزيانه لاصفيها اوغيل كامله، حلق، انف، اذن. الى الكحبه بقات اكثر من 3 سيمانات، الى الكحبه كانت مصاحبه بارتفاع درجه الحراره، الى كانت مصاحبه بتضيق في الصدر، خص الواحد يمشي عند الطبيب.